طفل زفاف نور وحاتم، شقيق الإعلامية الكبيرة أسماء إبراهيم، وحضر عدد كبير من النجوم، منهم نجمة الجماهير نادية الجندي، محمد رجب، وحنان مطاوع، ومحمد العمروسي، ومي فاروق، ومحمد أنور، وبدرية طلبة، وتامر أمين، وحمو بيكا، وحودة بنتو، وأحيا الفرح النجم مصطفى كامل، وأمينة، ومحمود الليسي، وأنستازيا بفندق ناير ريدز. واحتفل العروسين واستعداد كبير من الجماهير والإعلاميين بفرحة كبيرة جداً.